الله بسم الله الرحمن الرحيم الرحيم اللهم اللهم غارت قالت نجوم جدوم وهدى وهدى أتل أتي عيون عيون وأنت وأنت حي حي قيوم قيوم لا تأخذك يخرجك لا لا تأخذك تأخذك تخرجك سنة سنة ولا نوم لا نوم يا حي يا حي يا قيوم يا قيوم اهدي اهدي ليلي ليلي وأنم وألم عيني علي